ایھا الاخوۃ الکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وصل المفتی محمد تقی عثمانی والوفد المرافق له الى منزل مولانا فضل الرحمن في وقت متأخر من الليل، وتم تنظیم حفل مهم في مقر اقامة رئیس الاتحاد مولانا محمد تقی عثمانی ونظیم على وفاق المدارس العربیة الپاکستانیہ، وشارك في هذا الحدث شخصیات مهمة أخرى مثل مولانا فضل الرحمن ومولانا عبد الغفور حیدری، كما شارك السیناتور کامران مرتضیٰ وصاحبزادہ خلیل احمد۔ وقد أعرب الوفد برفقة المفتی تقی عثمانی عن سعادته بالتشریع المتعلق بالربا والمدارس الدینیہ والمحکمة الشرعیہ، وأعلنوا أن يوم الجمعة القادم سيكون يوم الشكر۔ تم سحب قرار منع دخول النساء إلى دار العلوم دیوبند۔ الآن يمكن للنساء زيارة دار العلوم دیوبند من خلال بطاقة الدخول، وسيتم منع التصوير الفوتوغرافي والفيديو، ويجب مرافقة محرم۔ تم انعقاد اجتماع بين الوفد الإمارة الإسلامية والقطاع الخاص الأفغاني برئاسة الحاج نور الدین عزیزی وزیر التجارة الأفغاني، ووفد قازقستان برئاسة شریک نائب رئیس وزراء قازقستان۔ أشاد وزير التجارة الأفغاني بجهود قازقستان في إقامة معرض للمنتجات الأفغانية ومؤتمر التواصل التجاري بين البلدين، وقال إن إقامة مثل هذه البرامج التجارية تظهر تعزير العلاقات الثنائية بين أفغانستان وقازقستان۔